تخيل أكثر من 50% من المصارف العراقية تم توقيفها من قبل البنك الفيدرالي الأمريكي خلال السنوات اللي راحت. ليش؟ بسبب ضعف الامتثال وغياب الإصلاح. الفيدرالي والخزانة فرضوا تعليمات صارمة على البنك المركزي، مضمونها لازم يصير توسع التحويل المباشر والدفع الإلكتروني وتصفية ودمج مصارف متعثرة وتغيير هياكل الملكية الخاص بهاي المصارف. المركز العراقي ظل عالق بين الفيدرالي والخزانة الأمريكية وبين أصحاب النفوذ اللي يملكون هاي المصارف ويعيشون على حركة الدولار. حتى يخفف الضغط استعان بشركة أمريكية أوليفر وايمان اسمها لتقديم خطة إصلاح، لكن الصدمة الخطة هي نفسها مطالب الفيدرالي بس مغلفة بشكل مختلف. الخطة جاهزة للتنفيذ اليوم وأعلن عنها البنك المركزي، ولكن أكو أطراف مستفيدة تحاول تعرقلها خلف الكواليس. المركزي أمام فرصة أخيرة، يا ينفذ الإصلاح بنفسه وبإرادته، يا يجي الفيدرالي والخزانة يفرضون بالقوة. ولكن السؤال، هل راح يقدر يفرض إرادته على المعرقلين لو نخلي غيرنا يقرر مصير نظامنا المصرفي؟ ما أعرف بعد. تحياتي.